Welcome to Charmistic with Biba. channel. السلام عليكم. وصفة اليوم السيروب بالزنجبيل اللي كله إفادة، خصوصا في هذا الفصل. غادي نحتاجو فيه 500 غرام ديال الزنجبيل الطري اللي مقشرينه من قبل، كنطحنوه، كنضيفوا ليه 800 غرام ديال السكر بودر، وكنضيفوا ليه 800 غرام ديال الماء. انايا عاود طحنت الخليط لان كان عندي سكر قطع وما كانش متوفر عندي سكر بودره. من بعد كنديروا ليه الطياب ديال لا كونفيتور على العافيه مهيله. انا هنا في الوصفه ديال تيرموميكس عطاوني 45 دقيقه وهي تماما اللي درت وكانت كافيه. صفيته المره الاولى وعاودي صفيه المره الثانيه في شي صفاي اللي عيونه رقاقين باش كنحيدو كاع التخا، وكنعمروه في قراعي ديال الزاج اللي معقمين من قبل وهو باقي سخون. كنحطوه في اي بلاصه عندنا في الكوزينه. ملي كتفتح شي قرعه كنحطوها في الثلاجه وكنبقاو نستخدموها. ممكن تاخذوا معلقه صغيره بحال السيرو ديال الكحه اللي كناخذوا من الفارماسي، وممكن تستعملوه مع الماء دافي وطرونج ديال الحامض في الليل. كيف ما نقدروا نزيدوا معاه حتى معلقه ديال القرفه، ونقدروا نستعملوه مع عصير الليمون. كندفيوه فوق البوطه ونزيدوا ليه معلقه كبيره ديال هذا السيرو ومعلقه صغيره ديال العسل الحره الا كانت متوفره، وكناخذوا هذا الخليط باقي دافي غادي السخونيه كنشربوه وحنا في الفراش مغطين مزيان. هاد الوصفه راها رائعه ومفيده لنزله البرد. وكيف كتشوفوا الفرق ما بين اللون ديال القراعي بجوج، هذيك اللي تحلات من شحال هذه كنستخدمها، والاخرى اللي باقا ما تحلاتش. يعني من الاحسن هذيك اللي كتحل تبقاو تحتفظوا بها في الثلاجه، والاخرى راه كتبقى مزيانه وخا تبقى غير في شي بلاكار ولا في شي بلاصه هكا مظلمه. كنصحكم تجربوه لان النتيجه ديالو جد فعاله ضد الكحه والالام الدوره والتنظيف الرحم. كيف ما كتعرفوا سكينجبير عنده فوائد كثيره. داكشي علاش كنتمنى انكم تجربوا هاد السيرو وغادي ترحموا لي عليه الوالدين بصحه وراحه. وما تنساوش Like, share, subscribe. Bye bye.